عندنا هنا المطلب الثاني وهو حساب ال probability of error بالنسبة لل binary channel. لحساب ال probability of error دي هذا القانون وهو probability of error equal probability of 0. ال probability of 0 اللي هي قيمتها ايش قد؟ اللي هي تمثل لي ال probability x1. تمام. في probability condition 1 condition 0. 1 condition 0 اللي هو شي يمثل لي 0 إلى 1. فهنا معناها ايش دا يقراها من 0 إلى 1. تمام. هنا ايش راح يحسبها 1 condition 0. هنا جاي يحسبها كأنما 1 condition 0. تمام. فقيمتها ايش راح تكون عندي هنا 0.2 زائدا probability of 1 اللي هو شي يمثل لي probability x2 اللي هي هاي، وهنا probability of 0 اللي هو يمثل لي x1. تمام. فهنا ايش راح تكون probability x2 اللي هي نمثلها b1 في probability 0 condition 1 اللي هو قيمته ايش قد 0.1. تمام. فإذا أجي أعوض بالنسبة لل probability of 0 اللي هو هذا ال probability اللي يمثل لي x1 ايش قد قيمته 0.4 في probability 1 condition 0 probability 1 condition 0 بالنسبة لي x1 ايش راح يكون 0.2. تمام. 0.2 زائدا هنا ايش راح يكون probability لل x2 اللي هي هذه 1 probability مالتها ايش قد منطيني اياها بالسؤال 0.6 في ال probability condition بالنسبة لي 0 condition 1 اللي هو قيمته ايش قد 0.1. تمام. فأنا حاصل عملية الضرب بين 0.4 في 0.2 شو قد راح تكون 0.8 وحاصل عملية الضرب بين 0.6 في 0.1 راح تكون 0.6 والمجموع 0.14. تمام. هذه بالنسبة لي probability of error. طيب إذا أريد هسه عندنا حساب في المطلب الثالث حساب ال probability of no error. هناك حسبنا إلى الإرار هنا no error. إيش راح يكون القانون؟ هو probability no error probability 0 اللي هو يمثل لي x1 probability ل x1 في probability 0 condition 0 probability 0 condition 0 اللي هو قد قيمته 0.8. تمام. فهسه أنا هنا ايش عوضت ال probability اللي تخص ال x1 اللي هي تمثل لي اياها 0. هذا ال x1 وال condition 0 condition 0 اللي هو قيمته ايش قد 0.8 عوضته هنا زائدا probability of 1 اللي هو probability x2 اللي هي 0.6 في probability 1 condition 1 condition 1 اللي هي ايش قد 0.9. فأنا عملية الضرب ايش قد راح تكون الناتج بيناتهن 0.4 في 0.8 0.32 زائدا عملية الضرب بين
0.6 في 0.9 راح يكون الناتج 0.54 وعملية الجمع بين هذين الاثنين ايش قد راح يكون 0.86. تمام. هذه بالنسبة لي المطلب الثالث. تبقى بقية المطالب راح تبقى عليكم homework اللي هو هذا المطلب وهذا المطلب.